Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinsa Kitchen. اليوم جيتكم بune nouvelle recette نتاع لي بسكوي étoilés نجمو توجدوهم pour fêter le réveillon. وجيست قبل ما نبداو في la recette ما تنساوش de vous abonner et d'activer la petite cloche. والمقادير اللي تحقوهم 250 غرام نتاع الفرينة، 125 غرام نتاع الدهن زبدة ولا مارغرين، 70 غرام نتاع السكر، حبة بيض، معلقة كبيرة تاع لافاني، نص معلقة صغيرة نتاع بيكربونات، وغادي تحقوا شوية كونفيتور اللي تبغوها نتوما. انا غادي ندير كونفيتور دو سوريز، وغادي تسحقوا شويه نتاع السكر غلاس باش نديروا لي فيناج فوق لي سابلي. ولو مول غادي تسحقوا هاد لومبورت بياس مدور مع نجمه صغيره. الوغ دروك نبداو في لا روسيت. تو دابور ذوبوا هذيك الزبده ولا المارغرين تاعكم في الميكرووند لمده 30 ثانيه. ما تذوبوهاش كاع، جوست تولي لكم شويه طريه، سينو تقدروا تخرجوها على لافونس من الفريجيدير. وجيبوا ان غران سالاديي افيك ان فوي، ديروا السكر في لو سالاديي تاعكم وهذيك الحبه تاع البيض، وخلطوا لو ميلونج حتى يولي لكم موسو ويولي شويه بيض وتشوفوه كيلا دوبلي دو فوليوم. ومن بعد جيبوا هذيك لافاني زيدوها فوق لو ميلونج، ديروا معلقه كبيره قلت لكم باش تطلق لكم بنه، وجيبوا هذاك الدهن تاعكم زيدوه مع لو ميلونج وخلطوا بلو فوي، خلطوا غايه حتى لا بات تولي لكم كريموز، تولي ليس و ان بو كريموز. هاد لي بسكوي يجو بزاف بنان، الفو تسيوهم. ونخلي لكم رابط الفوقه نتاع لي بسكوي بالقرفه اللي درتهم لكم من عام نيف. الوغ اون فوا ما خلطت غايه هذاك لو ميلونج ولا لي بيان كريمو، زدت الفرينه مع البيكربونات ولميتها حتى ولات لي اون بات تجيكم شويه طريه. ومن بعد خلوها في هذاك لو سالاديي وجيبوا لو فيلم اليمونتير وغطوا به لا بات تاعكم وحطوها الوغ سوا في الفريجيدير لمدة 45 دقيقة ولا في الكونجيلاتور لمدة 20 دقيقة. هي بور فير فيت انا نحطها او كونجيلاتور 20 دقيقة باش نخدم رابيدمون وتدي لي موان دو طون. وعلاه نحطوها او فري جوست باش كي نحلو لا بات ونطبقوا لي سابلي تاعنا لو طرافاي يجينا فاسيل، نسهلوا الخدمه على روحنا ولا بات تنحلنا رابيدمون. حموها شويه بيديكم ان فورم دو بول، ومن بعد ديروا سور لو بلان دو طرافاي بيان سور يكون نقي، حطوا شويه فرينه وجيبوا ان غولو وحلوا لا بات تاعكم، سوا تقسموها على زوج ولا تحلوها خطره واحده، ما ترقوهاش بزاف، خلو لا اوتور تاع 1 مليمتر، ما غاديش نديرو دي سابلي رقيق. وما يهمش لا حليتوها على شكل دائري ولا، المهم تحلوها ما ترقوهاش بزاف. ومن بعد تجيبوا لامبورت بياس المدور اطبقوا بيه لي بسكويت تاعكم، و ابري نجيبو هذيك لا بتيت ايطوال لومبورت بياس نتاع النجمه الصغيره ونطبقوا به. ماشي كلشي جوغ ديروا وحده دويره بالنجمه والدويره الزوجه تخلوها هكاك سامبل، باش من بعد كونطون فورم لي سابلي تاعنا نديروا وحده دويره كومبليت نحطوا فوقها لا كونفيتور ومن بعد نبلو بهذيك اللي فيها اون ايطوال. لي بسكوي كي طبقوهم رفدوهم ديليكاتمون وحطوهم سور اون بلاك كي فا او فور. توجور ديروا ورق الطهي لتحت باش كي يطيبوا ما يلصقولكمش، والفور تكونوا ديجا حميتوه من قبل على 180 درجه. خلوهم يطيبوا لمده 15 دقيقه، عسوهم باش ما ينحرقوش، كل واحده على حساب لو فور تاعها لا يطيب لك رابيدمون او با. خلوهم يبردوا لمده 10 دقائق جوست يولوا ان بو دافين، وجيبوا هذيك لا كونفيتور ديروا فوق لو بسكوي اللي يكون مدور سامبل هكا في الوسط، ومن بعد بلعوه بهذاك الزاوج اللي فيه اون ايطوال.
وابخي في هذيك ليطوال زيدوا شويه لا كونفيتور باش تتعمر باش ما تجيش خاويه. وابخي جيبوا صفايه صغيره حطوا فوقها لو سكر غلاس وسوبودري لي بسكويت تاعكم من الفوقه بالسكر غلاسي. هي تقدروا ديروا هاد ليطاب قبل ما ديروا لا كونفيتور اللي فيهم النجمه، ترشوا عليهم لو سكر غلاس هكا من الفوق باش ما طاشوش هذيك لا كونفيتور، ومن بعد تغلقوها. سي بلو فاسيل هكا. اي فوالا رانا لحقنا لا فان دو لا فيديو. جيسبر كو تكون عجبتكم اي كو راح تسيوها. سورتو ما تنساوش تخلوا لي ان بتي لايك، خلوا لي تاني ان بتي كومونتير لتحت قولوا لي واش رايكم في هاد لا ريسيت. ارواحوا تابعوني سور مي ريزو سوسيو انستغرام فيسبوك وتيك توك، نخليهم لكم مكتوبين هنايا. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو dans une autre recette.